عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير. كي دايرين مع هذا الجو هذا؟ غادي نصايبوا اليوم بحلاوه باللوز والعجينه ديال الكيلو. هذه اللي كتكون في الاسواق الكبرى. غادي نحتاجو هنايا اللوز تقريبا واحد الربعه، المهم الكميه اللي بان لكم اللي بغيتو نتوما. كي قلت لكم غادي نحتاجو هنا واحد الربعه ديال اللوز، المهم الكميه على حسب الكونتيتي اللي بغيتو. انا درت هنايا ربعه، غادي ندير معاها شديتها قليتها بالقشره ديالها، دوزتها في الزيت بارد. عندكم الوقت غادي تسلقوها وتقشروها، تحيدوا لها حتى تنشف وعاد تقليوها وتطحن. انا نستعملها هكاك، انتما راه كتقلى غير. شوف، غادي نستعمل معاها تقريبا واحد 4 المعالق ديال سنيده وواحد الفاني. انا غادي نطحنهم ونرجع معكم. ما نطحنوش بزاف حتى يولي بحال العجينه، ولا غنخليوه شويه مهرمش، يعني ما نطحنوش بزاف. انا تشوفوا معايا الطريقه. ودرت الزبده سبيسيال، درتها حتى تولي بوغ نواسيط. دابا نوريكم كيفاش يجي اللون ديالها. هي باش غادي نخدمو، ما نخدموش بالزبده ديال مارغرين اولا ديال البواطه، لا، بالزبده ديال سبيسيال ديال العبار. هانتوما البنات شتو كيجي على هاد الشكل هذا، كيبقى مهرمش. صافي، والزبده ها هي وجدات، كيولي اللون ديالها ماغو. صافي دابا. وبالنسبه للساشي ديال الفانيا انا درت غير النص ديالها، ما درتهاش كلها هي لانه بانت ليا كثيره على اللوز، داكشي علاش. صافي البنات، هاني حليتها دابا من الجوا ديالها. هي راه كتكون حساسه بزاف، يعني خصكم تعاملوا معها بشويه، ويكون حداكم واحد المنديل باش اللي خدمناها خص اللي نهزو ورقه ونغطيو الاخرين باش ما ينشفوش معنا. دابا غادي نهز واحد الورقه ونغطيها. انا غنقرب لكم باش تبان لكم الطريقه كيفاش غنخدمها. غنحيدو هذا هنا، يكون عندنا واحد القطيب بحال هكا ديال الشوا. غادي نقبطوه على هذا الشكل، كنحطوه هنايا وكنطويو جهد واحد 4 سنتيم بحال هكاك. كنطويوها. سمحوا لي، هنا راه دازو ليا 2 وراق. انا غنحلها ونرجع معكم. هانتوما البنات حسب ليا واش كنصور. ها الاولانيه هي قديتها، انا غنقد معكم واحده اخرى باش تبان لكم. غادي ندهنو بالزبده، واخا تهرس لكم بحال هكا ما تخافوش منها. صافي، غادي نجي ندير هاد القطيب هنايا على هاد الشكل، ونتنيو تقريبا واحد 4 سنتيم، ونديرو اللوز. هانتوما البنات، هاني درت دابا اللوز، كنهز من هنا
وكنقلب هكا، ما نخافوش واخا يخرج اللوز هكا، كنجمعوه هكا بصبعنا دغيا على هذا الشكل ونبقاو نلويوه هكا. هادي رانا مغطيها بالبلاستيك كشفتوا. واخا يخرج اللوز ماشي مشكل، لانه غير داكشي اللي بقى من الجناب هو اللي كيخرج. غنجيو عندنا دابا شنو غنديرو، غادي نحاولوا اننا هكا نجمعوها شويه يكون فيها داك التكريش على هذا الشكل ونخرجوا القطع. شوف ونحطوها في الطاوه هكا. انا غنعاود معكم واحده اخرى. غير بشويه يا كتبان الخاطر، شتو بحال هكا كتلقاو بعض المرات شي بلايص هكا لاصقين، ماشي مشكل. هانتوما البنات انا غنخدم معكم حتى شي وحده كاينه تقطعات ولا شي حاجه، بان راه ما كاين حتى شي مشكل. كنقبطوا هاد القطعه هذه اللي تقطعت لينا من هاد الاخر هذا، شوف ما كنكونش واليتها للفوق، كتكون لتحت، وداك الاول ديالها خصو نجيبوه مقاد بحال هكا. غادي ندير الزبده وهذه غادي نجيبوها لهاد اللاصه هذه اللي مقطعه، نحطها بحال هكا وندهنو بالزبده. غنثنيو ونديرو اللوز. صافي دابا غادي نقبط اللوي كي وريتكم هكا بالزربه. صافي ونلويو. صافي البنات انا كملت الكميه اللي عندي، عطاتني 9 ديال لي بودان. دابا غادي نقطعهم، نحاول نقطعهم بحال ميكونوش صغار، تقريبا واحد 3 الصباع، ونقطع صافي. وغادي ندهنوها بالزبده اللي كتبقى عندنا، نشربوها مزيان بالزبده.
صافي انا راه شعلت الفران على درجه مهيله حتى يسخن. صافي ها هي كتكون تشربات مزيان الزبده. تقريبا انا هزت لي هنايا 20 درهم ديال الزبده تقريبا، ناقصه شي شويه. دابا غادي نديرها في الفران من الفوق والعافيه من التحت، تكون نار مهيله حتى تبان لينا كتحمر. عاد نشعلو عليها تحمر من الفوق على راحتها. صافي البنات هي راه تحمرات طابت على راحتها. خصها تكون نار مهيله باش كتدخلها طياب مزيان كتجي مقرمشه. انا ما كنصايبش هذاك السيرو الشربات نتاعهم، انا كندير غير العسل لانه هذاك كيكون ثاني الحلاوه بزاف، كتجي ثاني مجهده بزاف. انا كندير هكا كتكون القياس نتاع الحلاوه. خصها تسقى وهي سخونه يلاه خرجت من الفران. صافي انا غنخليها حتى تشرب العتيبه ونتلاقاو في الشكل النهائي. صافي البنات كتجي على هذا الشكل هذا، راه كتجي زوينه وبنينه. غير جربوها ما غاديش تندموا عليها، غتولي عندكم معتمده. انا غنقطع لكم وحده باش تشوفوا كيفاش كتجي من الداخل. هانتوما شفتوا كتجي محمره. شفتوا التقرميشه كيجيو في هذوك الطبقات نتاع ورق الفيلو. راه كتجي زوينه بزاف. كنتمنى هاد الوصفه تنال الاعجاب ديالكم وبالصحه والراحه. السلام عليكم، فيديو جديد ان شاء الله.